هرمون التستوستيرون ايه هو؟ وازاي ازوده عشان اقدر ابني عضلات اكتر؟ وهل لو الهرمون ده حصل له خلل ايه اللي ممكن يحصل لي؟ وهقول لك على 6 حاجات هتخلي الهرمون ده في السماء. فقبل ما نبدأ يا صديقي، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اول حاجة، ايه هو هرمون التستوستيرون ده؟ هرمون التستوستيرون ده هرمون الذكورة، او ده الهرمون اللي بيميزنا عن الستات. يعني معنى كده ان الستات ما عندهاش هرمون الذكورة او هرمون التستوستيرون؟ لا طبعا عندهم، بس بنسبة ضئيلة جدا، على عكس ما احنا عندنا هرمون الاستروجين اللي هو اللي عندهم، ولكن برضه بنسبة ضئيلة جدا. طيب لو حصل لي خلل في هرمون التستوستيرون ايه اللي ممكن يحصل لي؟ ممكن تحصل لك تسدي، ممكن تخش في حالة اكتئاب، ممكن تلاقي المود بتاعك ضايع خالص. طب ليه؟ لان هرمون التستوستيرون ده هرمون الذكورة اللي بيخلي كل حاجة عندك تكون مظبوطة. عشان كده في الفيديو ده بالتفصيل هنقول 6 حاجات هتخلي هرمون التستوستيرون عندك يبقى عالي جدا. اول حاجة معانا هي تقليل الدهون. كل ما دهونك زادت كل ما هرمون التستوستيرون يقل، لان هما الاتنين عملية عكسية. فعشان اعلي هرمون التستوستيرون لازم اقلل نسبة الفات بتاعتي او نسبة الدهون. اقللها ازاي؟ طبعا ان انا التزم بنظام غذائي يكون متوازن، او نظام غذائي يكون كاستمايز ليا انا بس، لان الدهون اتخزنت عندك بسبب الاكل الغير صحي، الزيوت والكلام ده كله. فلازم نظبط اكل ودهوننا تقل عشان التست تزيد. دي اول حاجة. تاني حاجة، لازم تنام كويس. انام كويس اللي هو النوم يبقى ايه ويبقى امتى؟ النوم يبقى في فترة الليل. طب انام قد ايه؟ انام من 7 ل 9 ساعات، لان في فترة الليل بتبقى الساعات البيولوجية، في حاجة عندنا اسمها الساعات البيولوجية او الساعة البيولوجية للنوم. يعني الساعة من الليل مثلا من اول الساعة 10، الساعة دي ممكن تقعد ساعتين، يعني تديك فايدة ساعتين، على عكس ساعة الصبح اللي هي هتعود عليك بنص ساعة، ساعة بيولوجية. عشان كده كل الناس اللي بتنام الصبح مثلا بتبدأ النوم بتاعها بتاع 7 الصبح 8 الصبح وتنام، مهما ناموا يقول لك انا حاسس ان انا ما نمتش. وهو ده فعلا حقيقه، لان الساعه البيولوجيه بتاعه النهار بنص ساعه او بربع ساعه. بما اننا اتكلمنا في النوم هيودينا لتالت حاجه تلقائي، انك تصحى بدري. رابع حاجه، انك تحافظ على نفسيتك. يعني ايه؟ تستنى اي حاجه تضايقك وتروح متضايق، لان لما تتضايق وتحط نفسك في ستريس طبيعي هرمون التستيرون ينزل عندك. خامس حاجه ومن اهم الحاجات هي الفيتامينات. يعني تخلي بالك ان كل جسمك ياخد الفيتامينات اللي محتاجه، وانا عامل فيديو لنقص الفيتامينات بحيث انك تقدر تعرف ايه الفيتامين اللي ناقصك عشان تعرف تدخله من بره. ولو بتتمرن مع مدرب فالمدرب ده هيبقى فاهم الاكل اللي بيخش لك في النيوتريشن بلان او في النظام الغذائي، وبناء على الاكل اللي بيدخله لك ده هيبتدي يقول لك تجيب فيتامينات ايه من بره، لان الفيتامينات دي اللي هتكون قليله في الاكل. فلازم الفيتامينات بتاعت اللي محتاجها جسم تكون كومبليت، وكل جسم ياخد الفيتامينات اللي هو عايزها. اخر حاجه انك تمارس رياضه. الرياضة أو تمارين المقاومة بتحفز وبتعلي هرمون التستيرون بنسبة كبيرة جدا. هل لازم ان انا انزل جيم واتمرن حديد؟ لا مش لازم، وان شاء الله هعمل لكم تمارين هتحفز لكم هرمون التستيرون تزيد من البيت عادي، تقدر تلعبوهم. ولكن احنا هنتكلم في الفيديو ده ان التمارين اللي نلعبها هي تمارين المقاومة، او التمرين اللي انا بشيل فيها حديد زي الجيم او العاب القوة، او بمارس فيها لعبة مقاومة زي اي بقى كيك بوكس مثلا، مصارعة، اي حاجة. المهم الحاجة دي بتعمل فيها عملية مقاومة. كده انت معاك 6 حاجات لو استخدمتهم صح اوعدك انك هتحس ان هرمون التستيرون ده في العالي جدا، من حيث اداء رياضي، نفسيتك، المود بتاعك، الراحة بتاعتك في النوم، كل حاجة هتتحسن معاك. بس اهم حاجة تطبق ال6 حاجات دول. وما تنساش في اخر الفيديو انك تعمل لايك واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. وما تنساش اهم حاجة انك تصلي على النبي.